شو نمط الصورة؟ لاعب كرة قدم. رح نلعبها بالمقلوب، سؤال من بين أول أربع أسئلة جاوبي بشكل غلط مقصود. okay بس حتفكروا فيها أنت والمتابعين سوا. تمام يلا. هل اللاعب يلي بالصورة بيلعب بالدوريات الثلاثة الكبرى؟ لا. احتمال يكون يلعب. طيب هل اللاعب يلي بالصورة فاز بكأس العالم من قبل؟ ايه. طيب هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب معتزل؟ لا. طيب رح احاول احدد بشكل اكثر. هل اللاعب يلي بالصورة هو مهاجم؟ ايه. رح احاول هيك بس عيد شوي السلسلة واعرف انت وين اعطيتيني اجابة غلط. مهاجم اتوقع صح، فاز بكأس العالم كمان ممكن تكون صح، ممكن تكون غلط. طيب رح احاول اعطيك شو شغلات اللي انا عم فكر فيها. رح امشي مع اول اسم، حالي، فاز بكأس العالم، ما بيلعب بالثلاثة الكبرى، مهاجم، ميسي. ممكن يكون معتزل، ما بيلعب بالدوريات الثلاثة الكبرى، مهاجم، كافو، بيلي. الرابع ممكن يكون هاري كين، هو واحد منهم. حلو حلو، وحللت بطريقة كتير مميزة. صح. طيب هل اللاعب يلي بالصورة لعب بالدوري الإسباني من قبل؟ لا. ما ميسي ولا هاري كين. طيب هل اللاعب يلي بالصورة هو بيليه؟ شوفوا وشوفوا سوا. والله بيليه. صح. مين حزره؟